ضروري غادي يكون طلع عليك هاد خونا فشي فيديو ولا فشي post في انستغرام او يوتيوب وحتى فيسبوك وتيك توك، حيت فما مشيتي كتلقاه. هاد الميم حاليا هو رقم واحد ترند العالمي، وهو ميم اجنبي. واخا العرب بداو كيترجموا دوك الميمات الاجنبية ويحطوهم عليه، كاينين بزاف ديال الناس ما عارفينش القصة ديالو ومنين جا هاد الميم وشنو المعنى تاعو. وانت عزيزي المشاهد غيكون ضرك راسك وبغيتي تعرف كيفاش ال plan، وانا كنواعدك انك مورا هذا الفيديو غتخرج عارف كلشي على شيرغوي وعلاش انا كاتب في ال miniature بلي خصك تولي بحالو. ولكن قبل ما نبداو الاصدقاء وقبل ما نكملوا، عندي لكم واحد الطلب وما كرهتش انكم تعاونوني فيه باش نقدر نحققه باقصى سرعة ممكنة. حنا تقريبا دابا 600 مشترك، الهدف ديالنا نوصلوا 1K قبل راس العام. عارف باللي صعيبة شوية، ولكن مازال قدامنا شهر ومازال غنحط شي 10 الفيديوهات تقريبا في هذا الشهر. وراني كندير هادشي كله غير بتليفون واحد، كنمونطي به ونسجل به وندير به كلشي. تليفون واحد كندير به هادشي كامل اللي كتشوفوه دابا، وهادشي صعيب وكياخذ ليا وقت وجهد كثير. داكشي علاش انا محتاج نشوف الدعم ديالكم باش نعرف باللي الجهد ديالي ما كيمشيش غير هكاك. So ما نزيدش نطول عليكم اكثر من هكا، دير like و commentaire زوين بحالك، subscribe ضروري، ويلا ندخلوا نيشان في الفيديو. هاد الميم سميتو شيلغوي، وبدا كرسمه رسمها واحد خونا اللي سميتو فيليب بانكس على المنصة ديال اكس او تويتر سابقا. كتبان فيه واحد الشخصية كرتونيه عندها ملامح ديال الكلب، واثق من راسو، وكان كاتب مع ديك الصورة واحد الجملة فيها my new character اولا شخصيتي الجديدة. الناس بداو كيعاودوا يرسموا هاد الشخصية الكرتونيه باش تكون متناسبة مع بزاف ديال المواقف اللي مختلفة. هاد الميم المعنى ديالو هو اللامبالاة، وتكون ما كتسوقش وما كتعطيش قيمة لاي حاجة وما كيعصبك والو، حيت انت انسان كبير في عقلك وواعي ومتحكم في راسك وعارف شنو كدير. نعطيكم مثال باش تزيدوا تفهموا اكثر. مثلا وقعت لك شي حادثه وطوموبيلتك تفرتكات الله يحفظ، ولكن انت بقيتي بخير ونزلتي منها وشميتي الهواء وانت مرتاح، على عكس انه كان خصك تبقى وتقلق وتخاف، ولكن انت كشيرغوي ما تسوقتيش وما خديتيش الامور بجدية. وهذا هو المعنى ديال الميم ديالنا وشنو باغيين نوصلوا به. وهكا كيفاش خاص اي انسان يكون، تكون متحكم في راسك وما كتقلقش على اي حاجة ومتقبل الوضع كيف ما هو، حيت انت شيرغوي. مثلا تليفونك خسر ليك ولكن عندك شي رواية، وحيت انت شيرغوي ما غاديش تقلق ويبقى فيك الحال على تليفونك، وانما غتمشي تقرا ديك الرواية بين ما يتصاوب. عارف بلي قويت عليكم من هاد الكلمة ديال شيرغوي، ولكن راه اصلا هي اللي دار عليها الفيديو، so صبروا عليا حتى نوصلوا للاخر. وكنصحكم الاصدقاء كاملين انكم تكونوا هكا، ما تاخذوش الحياة بجدية، ما تعصبش راسك على شي حاجة اللي تافهة، حيت انت ما غتربح والو من ورا العصب والحزن. خاصك تكون شيرغوي وتقبل الموقف كيف ما كان وكيف ما هو، وتصرف بالعقل وتلقى حل المشكل اللي انت فيه بدون غضب وبدون حزن. واخا حنا في هذا العصر ولينا ديما معصبين وديما طارين لينا المشاكل، ومن مشكل كيولي عندك مشكل اخر، ولكن الا كنتي بحال شيرغوي غادي تقبل الموقف وتتعامل معاه باريحية وببساطة، وما غاديش تكبر الموضوع وتخليه من مشكل يصنع لك مشكل اللي كبر منه. وهاد الميم الاصدقاء كيوصل لنا واحد اللعيبة اخرى، انه اي لعيبة تافهة وبسيطة ممكن تولي ترند في وقت قصير. مثلا هاد الرسمة هادي ديال فيليب بانكس اللي جا غير بالضحك وحطها في المنصة ديال اكس، راه حولوها لعمله رقمية اللي وصل الثمن ديالها دابا ل $400، وكلشي باغي يشري ديك الرسمة. شفتوا كيفاش الفكرة ممكن تنتشر في وقت البسيط وتولي الترند رقم واحد في العالم. واحد رسم رسمه خربقها، رسمه يدوية، جا حطها في المنصة ديال اكس وكتب عليها my new character، داز شي شهر تقريبا وهي تطلع ديك الرسمة في الترند، ولات هي رقم واحد في الترند العالمي. والثمن ديال ديك العملة اللي خرجوا عليها كيف ما قلت لكم وصل 400 مليون دولار. واش عرفتوا شنو هي 400 مليون دولار؟ راه واحد المبلغ اللي كبير ديال بصح، كبير بزاف. فتخيل معايا رسمه بسيطة جا واحد خونا حطها في المنصة ديال اكس، داز واحد الشهر وهي منسية شوية حتى كتولي هي الرقم واحد في الترند العالمي، ولا واصل الثمن ديال العملة ديالها 400 مليون دولار. So دابا غادي تكون عرفتي كيفاش ال plan ديال شيرغوي وشنو كيقصدوا بديك ال memes، ونتمنى يكونوا دوك الامثلة اللي عطيتكم شرحوا لكم مزيان وفهمتوا كلشي على داك ال memes. هكا غادي نكونوا وصلنا للاخر. الا وصلتي حتى للاخر ما تنساش commentaire like، وما تنساوش عاونوني في ال plan اللي قلت لكم، خاصنا نوصلوا 1000 مشترك قبل راس العام، ضروري ضروري. عارف بلي صعيبة شوية، ولكن انا غادي نحاول نكثف الجهود ديالي وغادي نحاول نحط لكم فيديوهات اكثر ب qualité حسن ومواضيع اللي جداد. نتمنى انك تدعمني ب like commentaire subscribe، قلتها شي 4 المرات دابا في الفيديو. So هذا ما كان، تهلاو ليا في راسكم الاخوان، peace عليكم.